أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديه وما خلفه ولا يحيط بشيء منه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود كلهما من هو العلي العظيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولي اللقاء بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام قل اللهم مالك الملك تعطي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولد الليل في النهار وتخرج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء الله على كل شيء قدير آمن الرسول ما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالك ولكن رسول الله وخاتم النبيين
وكان الله بكل شيء عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله المستجر الفيل الغلوب والمعارف والحكم ومصليا على سيدنا محمد مميد الهمم. يا فتاح القلوب افتح قلبي உள்ளத்தை திறந்த ரகவனே எனது உள்ளத்தை திறந்தருவாயா. உள்ளத்தை திறந்தருவானே எங்கள் உள்ளங்களை திறந்தருவாயா. அல்லாஹும்ம ஸல்லி அலா சையிதுனா மௌலானா முஹம்மத் வஅலா ஆலி வஸஹாபி சையிதுனா மௌலானா முஹம்மத் ஸலாத்தன் பல்லத் ஹீனத்து ரசூலுல்லாஹ் வஸீலத்துஹு وأنت لها يا إلهي ولكل قرب نظير فخرج ما أنا فيه بالسر. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطه والحبيب العربي. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك أسفى الأسفياء. السلام عليك أزقى الأزقياء. السلام عليك من رب السماء. السلام عليك دعبا بضب ماء. السلام عليك يا حسن التفاني. السلام عليك يا قعفا وما قيسا. السلام عليك أحمد يا محمد. السلام عليك طه يا ممجد. السلام عليك أحمد يا حبيبي. السلام عليك يا محمد. السلام عليك يا مسك بتيدي. السلام عليك يا أول الغريب. السلام عليك يا ماهر الدنور. السلام عليك يا داعي القلوب. السلام عليك
السلام عليك يا ذخر العصاة السلام عليك يا أذن الصفات السلام عليك يا ذا المذيلات السلام عليك يا داعي الفلاح السلام عليك يا ركن الصلاح السلام عليك يا نور السماء السلام عليك يا خير الأنام السلام عليك يا بدر التمام السلام عليك يا نور الظلام السلام على المضلل بالغمام السلام على المشفع في القيامة السلام على المضلل بالغمام السلام على المبشر بسلام السلام على الخليفة من كفينا أبي بكر مبيد مبيد الجاهدين كدا عمر أمير أمير المؤمنين وبالنورين رأس الناس كذاك علي نساء نسامي أمينا السلام على صحابك أجمعين وآلك كلهم والطابعين وطابعهم بالكتب رباني والغوص سمداني نجينا من كل الآفات يا الله بالكتب رباني والغوص سمداني نجينا من كل الآفات يا الله بالكتب رباني والغوص سمداني نجينا من كل آفات يا الله يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي
وحيك وعلى كل شيء قدير. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. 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 أعوذ بكلمات الله التامات بها من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات بها من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العظيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبمحيي الدين بير محمد رضي الله عنه شيخا ومرشدا. صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبمحيي الدين بير محمد رضي الله عنه شيخا ومرشدا. ربنا لله ربا وبإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبمحيي الدين بير محمد رضي الله عنه شيخا ومرشدا. لله ربا وبإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا بير محمد رضي الله عنه شيخا ومرشدا. بسم الله والحمد لله، الخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله، الخير والشر بمشيئة الله. الحمد لله، الخير والشر بمشيئة الله.
بسم الله والحمد لله الخير وشر بمشيئة الله الحمد لله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعفو عنا وامه الذي كان منا يا ربنا واعفو عنا وامه الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام مثنى على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام مثنى على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام مثنى على دين الإسلام يا قوي يا متين في شر الظالمين يا قوي يا متين في شر الظالمين يا قوي يا متين في شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المعدين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المقدين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المقدين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم فارج الهم ويا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم فارج الهم ويا أستغفر الله رب البرايا ونستغفر الله من الخطايا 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 أستغفر الله رب البرايا وأستغفر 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 الله أستغفر الله رب البرايا وأستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا وأستغفر الله من الخطايا من الخطايا المعاذ المعاذ من شر الشيطان ومن المخزيات
في كل أحياء بسم الله ابتدأت وأبي دعائي فلك الحمد لله ميا رجائي ترد قال إلي الله
وارفع عني على وقتي يكرمي مهزوما احبابا ما اضل حيا اقبل روح النوم قال التسمية فتلوا آية للداء ففعلوا حكمة للبين سنة أو هو تركيا فبلي بالأرض تسيح دموعي كلما أشتد لو هو أشيا وهنا للي عمي ولشوقي فمناداتي قبلي زكريا واختفى نورهم فكنت تنادي في ظلام الدجى باعا فتيا فحل العلم بالمصداق فحفظي ربي للمؤمن لست انت وليا يا خليل اليمن نائي بشقي انا عودة بنا حبي سبيا انا في ناظري وحبي وقلبي لست ادري اليوم يا دنيا انا شيخ الغرام أنا ميت الهبى يوم أراه ذلك اليوم يوم ربوع السحية مستجيب سنيني وقائي أني فاستجب سيدي دعائي اني لما تقوم بالدعاء فابي شقيا فاستجب سيدي دعائي اني لما تقوم بالدعاء فابي شقيا نبي على قتلوني نبي المرحبا الثانية طلبوا قادي معقولا سبي آدم والعرب مودر يا حوا قلو ما ديب لكي ما سلما رولو ما تقول قبيو عدن من جيدين غير بيه تلكنا بيه قبنيان منودر نني عرباه بيبي تاني قندبي بادر عمل عديه I'm
زي المعصي وكل شيء يقول الله استغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله استغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله استغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله استغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله استغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله استغفر الله مما سوى الله يقول الله استغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله استغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله
يقولون استغفر الله العلي العظيم الكريم القديم الرحيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم من كل ذنب وخطيئة وحتوم يسأل توبة உள்பிழை உலகெல்லாம் ஒழிக்க பாரமோ தன் பிழை கைவிட தனக்கு நோமோ தன் பிழை மனதில் கால நீதியோ என் பிழை நீ பொருளாகி எங்கள் பிழையை நீ பொருளாகி தானே கல்லா பிழையும் கருளா பிழையும் கசிந்து நிலையில்லா பிழையும் நினையா பிழையும் நேர்ந்து அஞ்சி ஒன்றை சொல்லா பிழையும் துதியா பிழையும் உன்னை தொழ பிழையோ எல்லா பிழையும் நீதான் பொறுப்பாய் எங்கள் இறையவனே எங்கள் பல சூத்திரமோடு எனக்குதல் Allah, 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 Allah
صلوات الكريم طاهرا وعولا الله
الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله اللهم موجود بالعجاب اللهم موجود بالعجاب
اللهم بالعجر اللهم بالعجر اللهم بالعجر اللهم بالعجر اللهم بالعجر كلهم ليس شعر سماه نفست للتبيب حتى مما أبقى عظيم ذكركم أنت مليحي وهو الله ولي ولدي لنا ملكي مدبر ليلي وكيف نقول لك فقيد مني Sobre
يوم المساء يا مريدي لك الحنا بوجودي في أمن ورحمة وحناني يا سبب غشي يا كل حولي أنا هاتك مسلم لنكائي أنا في الحشر شفيع لمريدي طائر الأولياء تهتدي مائي أنا مصطاد وجهدي شفيع سيد الحق أفضل الفصحاء أنا عبد للغادرين أقربت جدي المصطفى حبيب المنائي ربها القادر يا
الأمور تريني ليس الهادي إلا هو أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الحق أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الحق أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي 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 أنت الحق ليس الهادي إلا هو من نرى نصبي والله كافي وهو يرضي لفتاح بها إلى كل محمد صلى الله لا إله إلا الله ما في قلب غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله أسمي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله أسمي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله أسمي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله ثم سألوا على شفيع الرسول أسلك الصفا سبحانه الله مولى محمد هو ذو ثلاثة نزل في الأرض حلوا من
سبا مولين دائماً الحمد لله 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 الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وبحمده كفرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد اذكر الله قوم ذكرا كثيرا واتقوه وراءه كثيرا ترى كل بال يمر الحبيب وهو الحي القيوم نهرا جزيلا وَلَوْ ولكنك تجد انك
مولاي أني يا الله الهادي حتى قال وقفري خير مولاي الله لا إله إلا هو الحي القيوم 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 أصيموا بالأم أعبد بالدين واذكروا فما لكم نبيا صلوا والبارين لا إله إلا
إله إلا الله لا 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 إله إلا الله نور محمد رسول الله لا إله إلا الله ملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله يحيي قلبي ذكر الله لا إله إلا الله يحيي عقلي ذكر الله لا إله إلا الله يحيي روحي ذكر الله لا إله إلا الله يحيي نفسي ذكر الله لا إله إلا الله يحيي حياتي ذكر الله لا إله إلا الله يحيي موتي ذكر الله لا إله إلا الله يحيي الدين سرها لا إله إلا الله محمد خير خلق الله ربي صلي على النبي وصلي وعلى الحبيب النار يا نار وارحم القائلين أصل الأعمى وهو الظلم يا خير مولى وعلي الحبيب والتقينا وفي كل تحيات رضا وفي الجنة حاسم الحالي كله ثم كلهم يهدي إلى صلوات الكريم أهلا ولا أقوى ألا ناري جهيني فحبلي توبة وغفر ذنوبي فإن مغافر الذنب العظيم إلهي إلهي بسم الله أهلا يا إلهي إلهي يا إلهي يا إلهي بسم الله أحدا يا إلهي إلهي يا إلهي يا إلهي بسم الله أحدا يا إلهي إلهي كنت كنزا مفردا أما عن مطلقاتي يا إلهي إلهي إنني عبد نجيس بسم الله أبهجني إلهي إلهي إنني عبد نجيس بسم الله أبهرني إلهي مرادي يا مرادي يا رسول الله مرادي يا رسول الله مرادي يا رسول الله مرادي يا
مرادي حسن بيدي المعاد من شر الشيطان ومن المعصيات في كل أعياء بسم الله ابتدعت هذه دعائي فلم الحمد لا إله Oh, I'm a man, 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 I'
خود بنایا ہے روشن تھا ہے تیرا تماشا تجھ میں رہ کر تجھ سے جدا ہو میں ہی جا میرا اور مسکور ہو میں ہی ساری اور مسکور ہو اب ہٹا دیکھو ہر جادوی کا چار سو کلمہ پڑھایا بہت عرفان سب کو بتا کر دیا میں کو آج بنا ہوں پیر آمی نہیں تیرا سانی تینوں ایمان تو میرا بانی مجھ کو ہر دوں شریعت کا ڈر ہے ورنہ کہتا I'm
الهي انت مقصودي ورضاك مطلوبي الهي انت مقصودي ورضاك مطلوبي الهي انت مقصودي ورضاك مطلوبي آتنا محبتك ومعرفتك يا ارحم الراحمين يا إلهي مد عني باللقاء وهو المرام. قلنا يمن العمل உங்கள் நாமம் சொன்னால் போதும் தீன் சோலைதனில் நோய் தீர்க்கும் எங்கள் முத்து நன்னர் வாழும் ஹக்கீம் வழியே வல்லானோயோ நெல்லாமல் ஓடோ உங்கள் நாமோதுதனே நோய் தீர்க்கும் எங்கள் முத்து நகர் வாழும் ஹக்கி நேர்ச்சை வைத்தோம் உங்கள் பேரில் நாட்டமோ நலமா ஜெய மறைந்தோ தீரானோயை தீர்க்கோ வழியே மாறி வைப்பீனே மாறி வைப்பீனோயும் நில்லாமல் ஓடோ உங்கள் நாமம் சொன்னால் போதோ தீசோதனில் நோய் தீக்கும் எங்கள் முத்து நகர் வாழ்வி நீருளை மாற்றும் மருந்தாய் வல்லோன்றாகுமா தந்தான் பரிசார் நோயில் வாடோ நீலை வேண்டாயுங்கள் அருள் வேண்டும் அருள் வேண்டும் கொல்லானோயோ நில்லாமல் உங்கள் சொன்னால் போதோ தீசோதனில் நோய் தீபுகள் முத்து நகர் வாழோ உங்கள் தலத்தில் எங்கள் பாகல்
என்றோ பதியோ பொன்னால் வருமோ ஷைஹ்னைனா முஹம்மத் போர்ட்டால் எல்லா பலாகளும் நீங்கோ எல்லா பலாகளும் நீங்கோ கொல்லாரோயும் நில்லாமல் போடும் உங்கள் நாமோ சொன்னால் போதும் நீர் சோலைதனில் நோய் தீர்க்கும் எங்கள் முத்து நகர் வாழோகே வலி போர்த்தால் எல்லா பாலாகளோ நீங்கோ உங்கள் அருளால் எங்கள் பிழைகள் எல்லா பொறுப்பா வல்லோ ரஹமா எல்லாம் பொறுப்பார் வல்லோ ரஹமா கொல்லானோயோ நில்லாமல் போனோ உங்கள் நாமோ சொன்னால் போதோ தீசோலைதனில் நோய் தீர்க்கும் எங்கள் முத்து நகர்வார் கீழக்கரையில் வாழ்ந்திடும் மேலா கிருபை செய்வீனதயாலா காலன் வரும் காட்சியில் நேராய் கல்வத்தொனியே கை கருமீரா கீழக்கரையில் வாழ்ந்திடும் மேலா கிருபை செய்வி தீனதயாலா காலன் வரும் காட்சியில் நேராய் கல்வத்தொழியே கை கருமீரா ஆலம் புகழும் அண்ணல் ரசூலில் அருளை பேற்ற பாக்கியவானே மேல பாலயம் வாழும் பசீரே மேல பாலயம் வாழும் பசீரே மேல் தங்கும் தரீருமானே கீழக்கரையில் வாழ்ந்திடும் மேலா கிருபை செய்தி தீனதயாலா காலன் வரும் காட்சியில் நேரா கல்வத்தொலியே கை தருவீரா வஞ்சியராசை பாசத்தை நீக்கி ஞானம் காட்டும் வாதையை நோக்கி அஞ்சினில் ஒன்றாம் அளிப்பதை நீக்கி அஞ்சினில் ஒன்றாம் அளிப்பதை தூக்கி ஆதியை கண்டீர் நீரல்லோ தியாகி ஆதியை கண்டீர் நீரல்லோ தியாகி கீழக்கரையில் வாழ்ந்துமேனா கிருபை செய்தி தீனதயாலா காலன் வரும் காட்சியில் நேராய் கல்வத்தொழியே கை தருமீரா நாவை மடித்து நல்ல முதுண்டி விழியை முரட்டி வேதனை கண்டி கோவை கனியா வாழை பெண்ணாலா கோவை கனியா வாழை பெண்ணாலா இறைவன் அருளார் ஞானத்தில் நின்று கீழக்கரையில் வாழ்ந்திடும் மேலா கிருபை செய்தி தீனதயாலா காலன் வரும் காட்சியில் நேராய் கல்வத்தொலியே கை தருவீரா காலம் கழித்தே நான்
இந்த உலகில் நன்மை பெற வந்தேன் உதடியில் வாழை தாசன் நான் உங்க பேரில் வாழை தாசன் நான் உங்க பேரில் பாடல் இசைத்தே பாங்குடல் சீராய் கீழக்கரையில் வாழ்ந்துவேலா கிருபை செய்தி நடையாளா காலன் வரும் காட்சியில் நேரார் கல்வத்தொலியே கை தருவீரா கண்ணு நீரே கருத்தும் நீரே என்னும் நீரே என் எழுத்தும் நீரே உயிரும் நீரே உணவும் நீரே என் உயிரும் நீரே உணவும் நீரே உகந்தருளியே காதிகள்பீரே எம்மை உகந்தருளியே காதிகள்பீரே கீழக்கரையில் வாழ்ந்திடுவேனா கிருபை செய்வேனா காலன் வரும் காட்சியில் நேராய் கல்வத்தொழியே கை தருகிறா ஒரு பொழுதும் உமையால் மறவே எப்பொழுதும் நாமம் துதிப்பே என்றைக்கோ எம்மை காத்தருகிறே என்றைக்கோ எம்மை காத்தருகிறே சொந்த குருவே துணையருளீரே என் சொந்த குருவே துணையருளீரே கீழக்கரையில் வாழ்ந்திடுவேனா கிருபை செய்வீனதயாலா காலன் வருமுன் காட்சியில் நேரார் கல்வத்தொழியே கை தருவீரா கல்வத்தொழியே கை தருவீரா சலாத்து வஸ்ஸலாம் அலைக யா ரசூலல்லாஹ் சலாத்து வஸ்ஸலாம் அலைக யா ஹபீபல்லாஹ் அஸ்ஸலாத்து வஸ்ஸலாம் அலைக யா நபியல்லாஹ் யா ரஹ்மத்துல் ஆலமீன் யா ஷஃபீஅல் முதலிபீன் يا مليم تعبدا يا محب الفقراء والغرباء والمساكين يا رسول الله يا عباد الله فعينوني السلام عليكم يا صحاب البدريين السلام عليكم يا صاحب أهل بيت رسول الله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين السلام عليكم يا سلطان الأولياء يا غوث العالم يا محي الدين سيد القادر جيلان شيخ لله السلام عليكم يا طاهر رسول يا خواجه معين الدين شعائر لله السلام عليكم يا قطب الأكبر يا شيخ فير محمد صاحب قطب الله السلام عليكم يا قطب الزيلان يا شيخ عثمان قطب الله السلام عليكم يا قطب المجيد سلطان شاه الحميد قطب الله السلام عليكم يا كنور صاحب قطب الله السلام عليكم يا صاحب الخلوات قطب الله السلام عليكم يا شيخ نينا محمد العارف بالله السلام عليكم يا شيخ نينا محمد صاحب ولي الله علمان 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 من آفات الدنيا علمان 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 من شر الدنيا علمان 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 من شر الشيطان يا قديم الإحسان علمان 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 من جميع البلاء والوباء والقهر والسهر والعين أم السبيان قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فغفرت لهم حديث يا قادر يا قادر يا قادر إني أسألك أن تقضي جميع الحاجات في دارك بخيره بفضله برحمتك يا أرحم الراحمين يا حكم الحاكمين يا أكرم الأكرمين يا جود الأجودين يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا ذا الجلال والإكرام الحمد لله الذي هدانا لهذا
وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله ما شاء الله لا قوه الا بالله اللهم صل وسلم على محمد عظيم الجاه صلاه تبطل بها عني سحر الساحرين وحسد الحاسدين ومكر الماكرين وقفل الكافرين وحيل القائدين ولا نصحاب الى يوم الدين اللهم اغفر لي ولوالدي والامهات والاساتذه ولمن مشايخنا ولجميع الامه المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الله يا منه والاقوال انك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم بلغ وسلسل الثواب ما قرانا من كلامك العزيز وما ذكرنا ما صلينا وما سلمنا وما مدحنا هديه واصله مقبوله مدسره منا الى حضره نبينا شفيعنا حبيبنا مصطفانا مرشدنا محمد صلى الله عليه وسلم خاصه ثم الى الله صاحب الانبياء الرضا والاولياء الكرام والشهداء والصالحين وشيخنا كلهم رضوان الله تعالى عليهم اجمعين اللهم اهدنا بهدايه وارحمنا بهدايته وامدنا بمدد وانفعنا ببركاته ونبر قلوبنا بانوارهم وحسن مرادنا بكراماتهم وامددنا بمددهم واغفر علينا بفيوضات ارحم الراحمين اللهم رب الارواح والاجساد الباديه اسالك بطاعه الارواح راجه الاجسادها وبطاعه الاجساد المتامه بروحها وبكلمتك النافذه فيهم واخذك الحق منهم والخلائق بين يديك ينتظرون حسن قضائك ويرجون رحمتك ويخافون عقابك ان تجعل النور في بصري واليقين في قلبي وذكرك بالليل والنهار على لساني وعملا صالحا فارزقنا يا رب العالمين اللهم ارزقنا حج بيتك الحرم وعمر بيتك الحرم وزياره مولانا نبينا شفيعنا حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم مره بعد مره وشفاعه في القيامه يا رب العالمين اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان نادلا لنا بحر الاجانب قد دعونا لك في النواقي كل هم وهم سينجلي بعلمتك يا الله جل جلاله وبنبوتك يا محمد صلى الله عليه واله وسلم وبولايتك يا علي كرم الله وجهه رضي الله تعالى وبقدرتك قوتك يا محيي الدين شيعا لله رضي الله تعالى وببركتك رحمتك يا خواجه معين الدين شعائر الله رضي الله تعالى وبسلامتك وبعافيتك يا أمير محمد صاحب كتب الله رضي الله تعالى وبعزتك وبدولتك وبحاجتك يا كتب المجيد سلطان شاه الحميد كتب الله رضي الله تعالى المدد يا خضر النبي عليه السلام المدد يا إمام العالم إمام جعفر صادق المدد يا شيخ لينا محمد قال يا بابا العارف بالله يا عباد الله أعينوني يا عباد الله أعينوني يا عباد الله أعينوني المدد صاحب الأنبياء الكرام والأولياء الكرام والشهداء والصالحين يا عباد الله أعينوني حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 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 لا حول ولا قوة إلا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحق الذي لا يموت الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبر تكبيرا الله أكبر فيا رب يسر كل أمر تسرا ببركة محيي الدين غير مهلتي اللهم بارك لنا يرحمنا يحفظنا عافنا اشف مرضانا يا شافي في الأمراض اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات وادفع بلياتنا يا دافع البليات وبحرمة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبحرمة خضر النبي عليه السلام وبحرمة شيخنا سلطان الأولياء وأوصلنا محيي الدين سيدك القاضي الجيلاني قيلاني قاضي البهدادي رضي الله تعالى عنه وآله وأصحابه كلهم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وبحرمة شيخنا كتب الأكبر شيخ بير محمد صاحب كتب الله رضي الله تعالى وبحرمة شيخنا
حضرة الشيخ الإمام محمد العارف لله تعالى بابا ولي الله رضي الله تعالى وبحرمة راتب جلال يا مجلي وبحرمة ديانك بشار رب العالمين وبحرمة هذه الأسماء والآيات وكلمات يا رب العالمين ربنا هب لنا من أزواجنا ذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إني فديت لك النيل والباي والذكور اللهم إني من دخلت الأدب إني بي مره اللون اللهم إني مرض لك فيست وليال فيدي الشيد ون العادر بكرة نانو نايك ومدير الواي المنده எளிமையறிந்து சேரும் அளவு கண்டருவாயும் கல்லாரினை மண்ணில் பகை செய்யாமல் ஹக்கனே யாரும் அடைக்கலமே உனக்கு நல்லவன் அல்ல யார் உண்மை என்று தனக்கு நல்லவனாக கதியிலும் வந்து எனக்கு நல் அறிவின் இடர் போக்கி என் மனக்கவலையை மாற்றிவிடுவீர்களும் வரும் குற்றமும் பொருந்தா நினைத்துண்டும் ஆபத்தும் எல்லா வறுமையும் மனச்சலிப்பும் நினைப்பும் மறப்பும் வந்து எதிராமல் எல்லா வினைகளும் முசீபத்தும் வந்து எங்களை அனுபவாமல் காத்தருவா அல்லாஹ் உன்னை புகழ் உன்னோடு ரப்பே அடியேன் துஆ பேரில் ஏற்றுவாய் ரப்பனா தக்கபல் மின்னா இன்னக அந்த சமீஉ நதீம் வதுப் அலைனா ரப்பனா இன்னக அந்த தவ்வாபு ரஹீம் ஸல்லல்லாஹு ஸலம வபாரக அலா கைர் ஃபல்கிஹி மல்ஹர குத்ஃஹி வ நூரி அர்ஷிஹி சையிதுனா முஹம்மது வாலிஹி வ அஸ்ஹாபி அஜ்மாஈன் ஆமீன் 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 பிஃதலி ஸுப்ஹான ரப்பிக ரப்பில் இஸ்ஸதி அம்மா யஸிஃபூன் ஸலாமு அலல் முர்ஸலீன வல்ஹம்துலில்லாஹி ரப்பில் ஆலமீன் மகிமே சுலவாயும் سلام عليكم فاطمة سلام عليكم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلِّ
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله